Bonjour, اليوم معنا la toute nouvelle Nissan Qashqai, le modèle restylé. هاد Qashqai هادي c'est les SUV urbains le plus populaire هنايا في المغرب. دونك هاد Qashqai هادي نجحات في العالم، يعني تبعت فيها فوق من 2,5 مليون d'exemplaires في la génération اللي فاتت، زعما من 2007 jusqu'à 2013. وهادي سي لو موديل رستيلي تاع لا دوزيام جينيراسيون. كيما لاحظنا عندنا بوكو دو موديفيكاسيون كو سا سوا في لي زوبتيك، في لو بار شوك، نوري لكم في une autre couleur qui sera claire. Modification في لو بار شوك و modification عاوتاني في l'intérieur عاوتاني d'autres changements في la face arrière، حيت ولاو عندنا des optiques arrière avec effet 3D. دونك كيما كتشوفوهم هنايا تنوريكم لي فوتو تاوعها هما شاعلين. لا فاس arrière en général ما تبدلاتش ابار لي زوبتيك. لي جونط ولاو عندنا جونط جداد، contour des vitres latéraux chromés، و la face intérieure bien sûr تبدلات غنوريوها لكم من بعد. هذه هي نيسان كاشكاي d'une manière générale. هاد لا فواتور هادي داخله في واحد لا كونكورونس لي يعني كبيره بزاف، حيت عندنا لا كونكورونس مع X35 ولا توكسون، وعندنا لا كونكورونس مع لا كونكورونس في هاد لا كاتيجوري، يعني اون كون كونكورونس. عندنا لا بيجو 3008، سيات اتيكا، هيونداي توكسون، فولكسفاغن تيغوان، هوندا سي ار في، واخا شويه كبر مننا في لا كاتيجوري. كتبقى عندنا عاوتاني رونو كاتجار اللي كتشارك معاها في لو ميم شاسي، كيا سبورتيج. المهم عندنا بوكو دو فواتور اللي كتشارك مع مود لا فواتور هادي. وكاينه الصغيره ديالها اللي هي نيسان جوك، ولكن هذه كتبقى بلو فاميليا عليها، بلو بوليفالونت، كبر من الداخل، بلو كونفورطابل، فيها بوكو داتو على الجوك. هاد كاشكاي هادي كتشارك مع الغونو في لو موتور 1.5 دي سي اي ديزل اللي معروف اللي عندنا في الغونو كاتجار، غونو ميغان جديد 1.5 دي سي اللي قلت لكم قبيلات تاع الغونو اللي كنلقاوها في كاتجار، غونو ميغان جديده، دوستر، سميتو. عندنا في لي مرسيدس واخا ماشي لو ميم موتور بالضبط، ولكن الا سمعتي غير الصوت ديالو راه سي لو ميم موتور اللي كاين في مرسيدس في كلاس ا، كلاس بي والسيلا. موتور بيان سور بويسون. عندنا في الكاشكاي 110 موتور ديال 110 شفو، والموتور ديال 130 شفو. ولي بوات مانويل، لي بوات كيختلفوا. عندنا لا بوات مانويل سي فيتاس، ونا لا بوات اوتوماتيك سي في تي حتى هي سي فيتاس. كتجي عندنا ب 3 فيرسيون مختلفه. كتجي عندنا فيها الفيزيا والاسنتا هي اللي معنا اليوم، وكتجي معنا فيها تكنا اللي هي لا توت اوبسيون، وكتكون بيان غارني، بلوس دوبسيون، فيها واحد لومبيونس بريميوم من الداخل. وغادي نصورها لكم من بعد، غنصور لكم كل فيرسيون بال لي كاركتيرستيك ديالها وتشوفوهم كي دايرين، وديروا لا كومباريزون اونتر الاسنتا والفيزيا والتكنا. موديفيكاسيون تاع الكاشكاي روسيلي من الداخل، ولكن دابا غنشوفوا السوارت تاع الكاشكاي هما هادو، نحلوها بعدا. نخليكم مع لي فوتو تاع لا فواتور ستاب من الداخل، عاد نشوفوا لي موديفيكاسيون اللي جاتنا في هاد الموديل روسيلي. نيسان كاشكاي جديده، نشوفوها كيما قلت لكم قبيله. عندنا لو موتور
ديزل 1.5 TSI les 110 chevaux moteur تاع رونو بسم الله. Jusqu'au bout cardio genre les Volkswagen. On a la caméra de recul, ça magna avec les lignes de guidage. On a les feux d'animation, parking automatique, press brake pedal, parking automatique. On a l'indication de la ceinture de sécurité ou on a bien sûr les rétro automatiques. Rabattable automatiquement. Bon, هذه كاشكاي ودابا غادي نشوفوا لي فونكسيوناليتي تاعها من الداخل. هذه هي الكاشكاي من الداخل. جا ان نوفو فولون اللي شفناه في الميكرا، فولون صغيور على اللي كان قبل ومي بلا. ça nous rappelle les voitures sportives. Plusieurs touches, plusieurs boutons. زعما فهمتي زعما التوني ديالو زوينه، ملي كتشدو زوين. جو با واش سي دو كوير هنايا ولا ماشي دو كوير، باش كاينش الكوير كاين. هذا هو ليكرون تاع الكاشكاي الجديده. سي ان ايكرون ماغناف، عندنا فيه لا راديو، عندنا فيه بليزيور فونكسيوناليتي، داير بحال اون تابليت اندرويد ياك، فيه يوتيوب، فيه كاع لي زابليكاسيون لي سبريهم. تقدر تيليشارجي فيه حتى شي ابليكاسيون ديال الانديكاسيون جي بي اس، هذا بحال ديك سايجيك هذا. عندها لي باف تاعها زوينين، واخا ماشي بوز ولكن عندنا لي باف زوينين. نحاول نشوفوا المنيو تاع ليكرون. هاد ليكرون هذا شفناه في هيونداي. زعما سي با ان ايكرون اوريجينال ماشي تاع نيسان. الا بغيتي ليكرون اوريجينال اللي كاين في نيسان ولا تلقاه في التكنا. ميرسي. هنا كارتوغرافي ديال المغرب، هانتوما كازا. نشوفو لا مكاينش الدول الاخرين بحال مثلا اسبانيا ما عندناش، الجزائر ما عندناش. دونك هادي كارتوغرافي ماروك. هذا مكان. وشنو عندنا عاوتاني؟ عندنا كاع لي فونكسيوناليتي سبريهم، ولكن كتحس بها عاوتاني ماشي اوريجينال. شوفوا ماكنا هنا شنو عندنا بوتيتر تلفزيون، حتى الفيديو هنايا الا بغيتي. هانتوما كروم، اندرويد جي بي اس، كلشي كالكولاتريس. زعما بحال عندك اون طابليت خشيتها هنايا بلاي ستور. ولكن بيان سور خص يكون السيستم برونشي مع شي تليفون ولا مع شي تليفون فيه سكون ابل، فيه الانترنت، تلفزيون، فيه كلشي. هنا كاين كلشي. بونجور المنيو. المهم اون طابليت فيها عندك اون طابليت اندرويد في الطوموبيل، طابليت سامسونج ولا شي حاجه. تلفزيون كما قلت لكم، بيان سور فيها البلوتوث. الا بغيتي تدوي مع شي واحد في التليفون كتكوبليه مع الطوموبيل وكتدوي هكا اون بلان اير، ولا ما كتهز التليفون ولا دير لي زيكوتور، باسكو هذاك الشيء فيه خطر على الكمبيوتر. الكاشكاي الكونتور تاعها عندنا ان ايكرون ديال 5 بوس كولور اتش دي. عندنا كاع لي زانفورماسيون نساجهم دونك كوندكتور. عندك لابوط مانيوال اللي زعما صراحه زوينه. عندك بيان سور اون سيلري كوير تيسيو باردون، و هنايا اون فينيسيون بلاك بيانو لاكي. و عندك عاوتاني لا بوطاغون هنايا ما كبيرش بزاف، ولكن فوالا سي ليسونسيال. les ce qu'on appelle les poignées, finition chromée japonaise وفيها شويه تاع une ambiance française puisque كنلقاو هنايا لي ليف فيتر تاع الكاتجار، وهادو شفناهم في لي غونو اون جينيرال.
كيما قلت لكم لي فو دانيماسيون هنايا في اللي غادي يبانو احسن و اون بريز 12 فولت و عندنا كليماتيزاسيون اوتوماتيك بيزون افون اي اريير. بون هادي هي كاشكاي جديده من اللور. عندنا بيان سور اون سيري اون تيسيو بيان سور عندنا لي سكون ابل لي بواني فينيسيون كرومي نوار لاكي تيسيو عندنا ثاني هنا في البيبان بلاستيك لي بلاستيك دور. وهنايا نورمالمون خص تكون عندنا كليماتيزاسيون كيما عرفتش فينا هي نورمالمون عندنا كليماتيزاسيون بيزون ولكن ما كتبانش لي هنايا. حنا عندنا خاوي اوكين بريز اوكين هذا. و هنايا كاين واحد اسباس فين تخشي الوراق ديالك لي دوسي كيما قلت لكم سيري تيسيو. المهم طنبله من اللور بحال القدام لي زابويتات. وعندنا هنايا لا كودوار سونترال coudoir central arrière, il fera 2 portes gobelets. L'espace il y a même les jambes ou le siège avant, siège conducteur. Il y a 5 doigts, je peux mettre 5 doigts ou pas tuer de l'espace. Ou ça montre il y a assez d'espace dans le cache-caille ou l'or. Ou les sièges sont confortables. باش نعطيكم فكره انايا الطول ديالي 1m76 و بور فيكسيت لو سياج كوندكتور على الطول ديالي وجاني هو هذاك. واللور بقات عندي هاد لا ديستانس هادي بقات عندي هاد لو فوليوم هذا. دونك سي بيان صراحه سي لا نورم زعما ماشي كبير بزاف ماشي صغير بزاف سي با ريستران زعما مزيان صراحه. بقى جديده فيها هنايا لي رادار دو ستاسيونمون اريير غير في اللور ما كاينش عندنا قدام. هنا غنشوفوا دابا الكفر. عندنا لا كاميرا اللي وريتها لكم قبيلات ونشوفوا دابا الكفر اللي فيه 430 لتر في لو فوليوم. الفوليوم ديالو بارابور لي كونكورون تاعها صغيور شويه و tu peux mettre زعما صافي زعما لي فاليز ديالك اللي تاع السفر ولا شي حاجه زعما سي سوفيزون مون افي. هنا عندك ثاني ان اوتر اسباس الا بغيتي تريكليه لا بروفوندور كتحيد هادو وكتستخدم على خاطرك. فوالا هادي هي كاشكاي دون فاسون جينيرال. هنا عندك واحد البلاصه فين كتحط يديك باش تسد الكوفر. لي زوبتيك اف 3 دي الطوموبيل لي فيتر رابطابل كما كتشوفوا بيان غارني جون 18 بوس. و فوالا واخا هنا عندنا موسخه شويه ولكن صراحه صافو لو كو. ما عرفتش لو بري ديالها كيوصل 35 مليون 350,000 درهم ولكن افيك اون بواط اوتوماتيك. هانتوما هنا تشوفوا لا سيناتور ليد هذا 3 دي معناش اللوغو و لي زوبتيك اتيري. التكنه من الداخل عندنا هنايا سيجون كوير المهم صراحه فيهم سور بيكور زوينه و اون با. عندنا ستارت ستوب بوطون ستارت ستوب. عندنا ليكرون اوريجينال تاع نيسان وصراحه هاد التكنه كتحس بها اون امبيونس بريميوم وصراحه ça mérite le prix à تعطي عليها. Je tiens à remercier le concessionnaire Nissan Autohall غابة شارع حسن. حيت شفتوا لا فيديو ديالنا ما تنساوش ديروا سابوني لا شين ديالنا Gearbox Maroc. à la prochaine.